كثير من الأحيان نشاهد في مباريات كرة القدم في الدوريات المحلية أو المباريات الدولية أجواء متوترة ومشحونة بين اللاعبين، خصوصا في الأدوار الإقصائية أو الأدوار الحاسمة وتبعا لحساسية هذه المباراة. وقد يتخلل هذه المشاهد مشادات كلامية بين اللاعبين، أو ارتكاب أخطاء بطريقة عنيفة، أو حتى البصق، أو أن يكون اللاعب ملاكم، أو أن يمارس رياضته المفضلة الكاراتيه، أو أن يستخدم رياضة جديدة كالنطح. وقد يصل الأمر إلى الاشتباك بالأيدي بينهم وبين أعضاء الفريقين، وحتى الجهاز الفني والإداري يشارك في هذه المعركة، وربما يتطور الأمر أكثر من ذلك إلى أن يصل بين جمهور الفريقين. بالرغم من أننا لا نؤيد هذا العنف وهذه الممارسات، وندعو للابتعاد عنها والتحلي بالروح الرياضية والتنافس الشريف واللعب النظيف، وكون قناتنا مختصة بأحداث وذكريات خاصة بمونديال كأس العالم، فقد شهدت بطولات كأس العالم أحداثا مماثلة وكثيرة على مدار مبارياته في جميع نسخه منذ نشأة البطولة وحتى يومنا هذا. ولكننا سنسلط الضوء أكثر على أشهر 3 مباريات أو معارك إن صح القول حدثت في بطولات كأس العالم، سنستعرضها من الأقل عنفا حتى الأكثر عنفا. المباراة الأولى معركة فلورنسا، والتي حصلت في مونديال إيطاليا بعام 1934 بين منتخبي إيطاليا وإسبانيا في دور ربع النهائي، حيث لعبت المباراة في مدينة فلورنسا الإيطالية، وشهدت عنف جسدي وخشونة بين اللاعبين، وخصوصا من لاعبي منتخب إيطاليا ضد لاعبي منتخب إسبانيا، وخاصة على حارس المرمى ريكاردو زامورا الذي كسر ضلعه في هذه المباراة لخشونة الطليان، وكذلك إصابة 4 لاعبين من إسبانيا ولاعب وحيد من إيطاليا. وقد تعادل الفريقان في هذه المباراة بهدف لكل منهما، ثم أعيدت المباراة في اليوم التالي، وفازت إيطاليا بهدف مقابل لا شيء وتأهلت للدور نصف النهائي. المباراة الثانية معركة بيرن، والتي حصلت في مونديال سويسرا في عام 1954 بين منتخبي البرازيل ومنتخب المجر في دور ربع النهائي في العاصمة السويسرية بيرن، وشهدت عنف وخشونة بين اللاعبين، فاضطر الحكم إلى طرد لاعبين 2 من البرازيل ولاعب واحد من المجر، وفازت المجر ب4 أهداف مقابل هدفين وتأهلت لدور نصف النهائي. وبعد صافرة نهاية المباراة بدأ أعضاء الفريقين بالاشتباكات بالأيدي داخل الملعب، امتدت إلى خارج الملعب لغرف الملابس. أما المباراة الثالثة وأشهرهم على الإطلاق، والتي سميت بمعركة سانتياغو نسبة إلى العاصمة سانتياغو بتشيلي التي استضافت مونديال عام 1962، وحدثت بين منتخبي إيطاليا وتشيلي. بالرغم من أن هذه المباراة لم تكن تلعب ضمن الأدوار الإقصائية أو الحاسمة كما في المباريتين السابقتين، بل لعبت في دور المجموعات في الدور الأول، إلى أن هذا اللقاء كانت الأجواء متوترة ومشحونة بين البلدين قبل انطلاق المونديال بعامين، والسبب يعود في عام 1960 حيث ضرب تشيلي زلزالا قويا وهو الأقوى في تاريخ كوكب الأرض، والمعروف بزلزال فالديفيا، وبلغت قوته 9.5 على مقياس ريختر، وشكل موجات تسونامي قوية وصلت إلى اليابان والفلبين، وأدى إلى مقتل 3000 شخص تقريبا، وتدمير كبير في البنية التحتية للبلد التي كانت تجهز المنشآت الرياضية والملاعب لاستضافة المونديال، حيث كان المفروض إقامة المباريات على 10 ملاعب، ولكن بسبب الدمار الكبير أقيمت على 4 ملاعب، مما جعل بعض الدول بمطالبة الفيفا بعدم إقامة المونديال في تشيلي نظرا للدمار الكبير، وكانت إيطاليا أكثر الدول تصدرا لهذا المطلب، ولكن الفيفا رفض وأصر على إقامة المونديال بتشيلي، الأمر الذي جعل بعض الصحفيين الإيطاليين بنشر مقالات في الصحافة الإيطالية بوصف تشيلي بأنها بلد متخلف وجاهل وفقير ويعمل معظم سكانه بالدعارة، وشككت بمقدرتها على استضافة البطولة والتنظيم. وسرعان ما ترجمت الصحف التشيلية هذه المقالات إلى اللغة الإسبانية لترد عليهم بوصف الشعب الإيطالي بأنه شعب فاشي وغوغائي ومدمن على المخدرات ويعمل معظم سكانه بالمافيا، مما أثار حفيظة جماهير البلدين وتسبب في توتر بينهم. وشاءت الأقدار أن يجتمع المنتخبان في نفس المجموعة في البطولة بعد عامين، وفي يوم المباراة المرتقب بينهم وفي ظل هذا التوتر والشحن شهدت حالات خشونة وعنف ومشادات بين اللاعبين منذ بداية المباراة،
وفي الدقيقة 8 طرد اللاعب الإيطالي جورجيو فيريني بسبب خشونته ضد لاعب تشيلي هورينو وركله من الخلف، مما اضطر الحكم أن يقوم بطرده. لكن الإيطالي فيريني رفض الخروج من الملعب، مما استدعى إخراجه بالقوة من قبل الشرطة التشيلية المتواجدة في الملعب. بعدها بقليل تعرض لاعب تشيلي سانشيز لعرقلة من المدافع الإيطالي ماريو دافيد، ليقوم سانشيز بلكم دافيد على رأسه، ولكن الغريب بأن الحكم تغاضى عن طرد سانشيز، وأصبحت أجواء المباراة مشحونة أكثر، مما دفع الإيطالي ماريو دافيد لركل سانشيز بقدمه على رأسه في الدقيقة 41 من الشوط الأول، ليقوم الحكم بطرد المدافع الإيطالي، وتلعب إيطاليا ب9 لاعبين. وفي الشوط الثاني سجلت تشيلي هدفين بسبب النقص العددي في لاعبي منتخب إيطاليا، واستمرت الأجواء المشحونة والخشونة بين اللاعبين، واضطر الحكم لأكثر من مرة أن يقوم بالتدخل لفض الاشتباكات، وأصبحت هنالك فوضى عارمة وضرب ولكمات وبصق، حتى أعلن الحكم نهاية المباراة ليستمر بعدها الاشتباكات بين أعضاء الفريقين. وتفوز تشيلي بهدفين نظيفين وتتأهل عن المجموعة للدور التالي، وخرجت إيطاليا من المونديال. والمفارقة بأن حكم هذه المباراة التي لم يديرها بشكل جيد هو الإنجليزي كين أستون، الذي يعود الفضل له فيما بعد في ابتكار البطاقات الصفراء والحمراء لاستعمالها في إنذار اللاعب أو طرده لخارج الملعب، حيث كان الإنذار سابقا يتم شفهيا والطرد بالإشارة باليد للخروج من الملعب. وقد طبق نظام هذه البطاقات لأول مرة في كأس العالم بعام 1970 بالمكسيك. تقابل المنتخب الإيطالي وتشيلي مرتين بعد هذه المباراة في بطولات كأس العالم، الأولى كانت بإنجلترا بعام 1966 وانتهت بفوز إيطاليا بهدفين نظيفين، والثانية كانت في مونديال فرنسا بعام 1998 وانتهت بالتعادل بهدفين لكل منهما، ولم تشهد المباراتان أي أحداث بينهما، وخرج اللاعبون يتصافحون. على الرغم من أننا لم نعد نشاهد مثل هذه الأحداث العنيفة في بطولات كأس العالم في وقتنا هذا، بسبب أن قوانين الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا أصبحت أشد صرامة بحق المخالفين، وقد تصل إلى العقوبات أو الإيقاف أو شطب اسم اللاعب. لكن تبقى معركة سانتياغو 1962 بين إيطاليا وتشيلي هي المباراة الأعنف والأسوأ والأغبى في تاريخ بطولات كأس العالم على الإطلاق.